السلام عليكم les amis، j'espère راكم غاية. اكرام بن جلالي، كنت تسكني في الصديقيه، تجارتي نعرفك غاية، شكون très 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 bien. كنت تسكني في الصديقيه، bon انت صغير عليا، لحقت عليا primaire، لحقت عليا في CEM. عندك passé مقود، la preuve قلبتك prof مع في CEM مع واحد اللي استاذ عواد. كنتي كاشفة داركم في حومه حتى وصلوا رحلوا بسبابك. Bon ما نهضرش على la famille تاعك، انا حاجة خليتني ما نهضرش عليها، بصح انت نعرفك، عارف انت ما تسويش، كي مليحة normal، كي ماشي مليحة صح، انت ماشي مليحة، نعرفك انا غاية. انا ما نكلاشي فيك ولا خاص je sais pas خصني les vues ولا je sais pas quoi. انا déjà c'est pas pour l'instant مانيش ندير كاع les vidéos، سمعتي؟ Mais le problème c'est que انا كي نشوف حاجة تضرني وننظر vraiment نهضر عليها. لا بغا مش عارف كاش ندير، نزيد على روحي نهضر عليها، ننظر، انا ننظر. انتيا ماشي مليحة، انتيا ماشي مليحة. الرب العالي، بس التخمام اللي خممتي فيه تاع انتيا je sais pas طري امريكان تودي je sais pas السيد جرجرتيه دخلتيه الحبس في رمضان، ما تحاسبنيش. الرب العالي قال عاش الباب c'est الباب. ال problème c'est que الناس راهم حاسبين دروك، راهم حاسبين كاع شيرات كيف كيف. و par contre كاين شيرات راهم يديفوندو عليك، كاين شيرات وش راهم يديفوندو عليك. خويا défendi على روحك وعلى اختك، ما ديفونديش على الناس ما تعرفهمش. انا في هذا الوقت ما كاش اللي يضمن، ما كاش اللي يضمن بنادم واحد اخر à part روحك. ضمن روحك خويا ودير رايك في الماء يبردو. اختي شفت وحده دايرة statut ما عجبنيش، كتبت لهم باللي كاع الرجال ماشي ملاح واكرام خاطيها و déjà طيب والطيبات، زعما هذه راهي ديزي في عبد القادر ماشي مليح. اختي سيدنا لوط، سيدنا لوط غادي نفسر لك ديك الايه اللي كتهضري عليها طيب الطيبات. سيدنا لوط نبي، انت شتي نبي ماشي مليح؟ اختي كونك شوية تخمي غير بشوية، انت عندك عقل ولا عندك برويطه؟ خمي غير شوية. سيدنا لوط نبي، ربي خير واحد ماشي مليح يديرها نبي؟ Impossible. طيب والطيبات معناها كلمة طيبة مؤنث وراجل مذكر، كي تخرج منها الكلمة الطيبة تنتعد كلمة طيبة طيب للطيبات تسمى مذكر للمؤنث والمؤنث للمؤنث. سمعتي؟ ترى الآية غاية في رافة الآية كان وهم مما يقولون بريئون، صح؟ وديري تفسير تاعها في اليوتيوب، ما كانش كاع problème، شوفيها كيما تبغي وفي غردك. والخطره الجاية اختي ضمني روحك، ضمني روحك، ضمني روحك. انا مانيش نعرف شيرات، انا نعرف اكرام، اكرام نعرفك غاية، انا نعرفك غاية، تعرفيني انت ثاني عمر عيادي، وكنت نسكن معاك je sais pas voisin تاعك، ومازال راني نسكن في quartier اللي كنت تسكني فيه. و je sais pas انت ماشي مرا وانت ماشي غاية وانت ماشي حاله. ونزيدك حاجة نبين لك بلي نعرفك غاية غاية، انت تهضري بالغا ما تهضريش برا، تما راه عندك problème في l'Amérique، صح؟ انت par exemple ما تقوليش بوراك تقولي بوغاك، je sais pas ما تقوليش ماريكان تقولي ماريكان، ما تقوليش رياضة تقولي غياضه، غياضه تعيش تقولي حقيقة، je sais pas بغيغ بغيغ بغيغه خانزه saloperie تفو. سلام.